30,000 4000 3216 وكتهبطهم مباشرة 20,000 4000 و5000 كل حاجة والقيمة ديالها لي غوبريز هما وهادو قلنا راه كاينين ولكن تعقلوا على لا فورميل هنا كيفاش غير قلنا لا ميثود اديتيف كنزيدو les dotations d'exploitation, dotations financières, dotations non courantes et la valeur nette d'amortissement des immobilisations CD هادو كاع هادو دي شارج كنزيدهم كنزيد هاد لي شارج وكنقص لي برودوي شنو هما لي ريبريز زائد هادي برودوي دو سيسيون ديموبيليزاسيون هادي هي الطريقة اللي كندير أنا باش نعقل عليها لا ميثود اديتيف كنزيد لي شارج لي دوتاسيون ثلاثة هاد الأنواع يكونوا ديغابل ونزيد ليهم la valeur nette d'amortissement. C'est une charge. Valeur nette d'amortissement des immobilisations CD. Charge non courante. وكنقص les produits. Les reprises بثلاثة الأنواع ديالهم. L'exploitation financière ou non courante. Ou les produits des cessions d'immobilisation. Produits non courants. ما علينا. وكنحصل على لا كاباسيتي دوتوفينونسمون كنقص منها لي ديفيدوند لي بينيفيس وكنحصل على لوطو فينونسمون صافي تو سامبلومون هكذا كنكون جاوبت على السؤال الاول عمرت لو طابلو ديال لي زيتا دي سولد دو جيستيون اللي فيه تي اف ار هاد سميتو وفيه لاكاف كيجي السؤال لا كيستيون سويفونت كيقول لي انتربريتي لا فالور هنا interpréter la valeur ajoutée et l'excédent brut d'exploitation يعني فسروا لي ملي حسبتيه tu dois mettre un commentaire tu dois donner un commentaire على هاد la valeur ajoutée وعلى هاد l'excédent brut d'exploitation غادي نحاول نشرحهم باش تفهموا المعنى ديالهم ونلقاو شي عبارة مناسبة واحد السطر شي حاجة اللي تكون تري سامبل قلنا لا فالور اجوتي شنو هي la richesse créée par l'entreprise هاد الشركة هادي شنو هي ماذا أنتجت شنو هي الثروة التي أنتجت en utilisant les facteurs de production باستعمال العوامل ديال الإنتاج شنو نتجت داكشي علاش كنديرو لا برودكسيون دو ليكزارسيس هي لي فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي داكشي اللي باعت زائد داكشي اللي دخل للستوك زائد داكشي اللي صنعات مثلا لراسها وكنحيدو لا كونسوماسيون او ماتيير اي فورنيتور و لي زوتر شارج اكسترن يعني داكشي اللي استهلكات في هاد العملية ديال التصنيع ها هي حصلت على هادشي 914464 هادي دابا شنو حيدنا هنا حيدنا غير لا ماتيير بروميير اش تابعها هادي 914000 فاش غادي ندير ليها باقي خاصني نحيد فيها الضرائب ديال الدولة ديال ليطا ونحيد فيها الصالير ديال الخدامة وداكشي اللي شاط وسميتو هادوك الناس اللي عطاو راس المال التمويل اللي مولو كنقولوا لهم لي كابيتو انفيستي راس المال لي مستثمر هذا غيتوزع على داكشي هاد 914000 هذا هو سميتو اذا اش غادي نقولو هنا غنقولو بعدا لان لقيناها بوزيتيف ومزيانه واحد المونطون اللي هو امبورطون غنقول l'entreprise arrive à créer une richesse importante. L'entreprise arrive à créer une richesse importante qui va rémunérer les facteurs de production. Ou là les facteurs qui ont contribué à la production de cette
richesse. Donc هذه عبارة. Je répète. Donc là, l'entreprise arrive à créer une richesse importante qui va permettre de rémunérer les salaires, l'État et les investisseurs. D'accord? Les investisseurs. Alors là, les propriétaires de l'entreprise. هنا donc تنحاول نفاسيليتي le plus possible باش تفهموا. هذا هو la valeur ajoutée. C'est un indicateur qui permet de mesurer la richesse créée par l'entreprise. واش هاد l'entreprise كتساهم في إنتاج الثروة ولا والو. رانا ساهمت وهاد القيمة غادي تمكننا نخلصو الضرائب، مستافدة الدولة، مستافدين العمال، مستافدين صحاب المستثمرين اللي جابوا الفلوس مستافدين. كون كانت قيمة قليلة غنقولو راه لي فيبل لأن ما تقدر سميتو. دابا غادي ننطلقو دابا نديرو لو كومونتير ديال ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. لاحظوا الا خديت لا فالور اجوتي زدت ليها لي سيبفونسيون ديكسبلوطاسيون اللي ما كايناش عندنا هنا، غنقص منها دابا ليطا لان لامبوي تاكس هي ليطا. هاد الدولة دات حقها، ها البيرسونيل الشارج دو بيرسونيل دا حقو. شحال بقات 137376 ديال من هادي. اذا فيها ديال صحاب الناس اللي جابوا لي راس المال لي كابيتو انفيستي. اذا ممكن نقولوا l'excédent brut d'exploitation, donc son montant va permettre de rémunérer les capitaux investis, إلا درنا هاد الجملة راه مزيان. ولا نقدروا نقولوا l'excédent brut d'exploitation, c'est la contrepartie des capitaux investis, si vous voulez. نقدروا نفصلها بتفصيل. Donc, donc après avoir payé à l'État et après avoir payé au personnel, donc les montants restants, donc les montants restés peuvent rémunérer les investisseurs qui ont apporté des capitaux à l'entreprise. Une fois je mon commentaire là, interprétation de la valeur ajoutée. Donc la richesse créée par l'entreprise, la valeur ajoutée, il y a la richesse créée par l'entreprise. Est-ce qu'elle est importante ou là? Ah ouais, j'avais avec le montant. Et deux. Donc, ce montant va permettre de rémunérer les facteurs qui ont participé à sa formation. Est-ce qu'il y a les facteurs? هذا غادي يعوض العوامل او الاطراف اللي ساهمت في لا كرياسيون ديال هاد لا ريشيس اللي هما لي سالاري، لي زابورتور دو كابيتون، لي انفستيسور، و ليطا حتى هي كتوفر لك البنيه التحتيه، لي زانفراستركتور ايتترا، وكتسهل انه انت تواجد في السوق. هادو كلهم هاد المونطون غادي تخلصوا من هنا. يعني غيتوزع ملي غنشد هاد لا كرياسيون لا ريشيس كريي وغادي ندير ليها لا ريبارتيسيون، كل واحد غيوصلو الطرف غيوصلو حقو منها. والدولة راه هذا هو الهدف ديالها، خص الشركات يخدموا ينتجوا قيمة مضافة. créer de la richesse. هنا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون هو لا فالور اجوتي كتحيد منه الدولة الى دات الدولة حقها، الى حيدتي لي زامبوي تاكس وحيدتي لي شارج دو بيرسونيل. شكون كيبقاو صحاب رؤوس الاموال. ها هما هنا قال لك سي لا ressource potentielle. هي ressource potentielle qui servira لا تستعمل à rémunérer les capitaux investis. اذا عقلوا عليهم هذه هي لانتربريتاسيون ديال لا فالور اجوتي ولا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. كتبقى هي القيمة واش سميتو. راه ممكن نخلص هنا ندير لا فالور اجوتي ملي نقص مثلا لي زامبو اي تاكس ونقص لي الصالير يعطيني قيمة سالبة. ماشي ان اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون لا نسميه انسوفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون. باش غتعطي باقي لهادوك اللي جابو لي كابيتون.
les apporteurs des capitaux ما تعطيهم عندك تسمى هذاك insuffisance brute d'exploitation. إذا في شي حالة أخرى في لو كوموندير لا تقول مثلا بأنه l'entreprise ne peut pas rémunérer les capitaux investis parce que elle a enregistré un insuffisance brute d'exploitation. Pas un excédent brut d'exploitation. D'ailleurs, entre parenthèses. Vraiment, l'objectif, تعرفوا المعنى ديال la valeur ajoutée وديال l'excédent brut d'exploitation. هنا باش نزيد نشرح شوية، المهم اللي بغا يتوسع واخا نخرج شوية في إطار التمرين. لاحظوا هنا مثلا في هاد الظرفية ديال كورونا وهادشي ديال هاد الأزمة الاقتصادية اللي كاينة دابا الشركات ما خدامينش، شكون المتضرر؟ ماشي غير الشركة، كلشي متضرر. باش تفهموا هاد لا فالور اجوتي، الشركة ما خداماش بمعنى لا تنتج الثروة، كيديروا والو غير جالسين. وإلا جالسين وما كينتجوش هاد لا فالور اجوتي، يعني الدولة ما غاديش ما غاديش يوصلها حقها من الضرائب. هنا تنحاول نفاصل حتى شوية. ما غاديش يوصلها حقها من الضرائب، وما والخدامة ما غاديش يتخلصوا، ما غاديش يوصلهم حقهم، لأن ما كايناش لا غيشيس. خص تكخيا لا غيشيس باش كلشي يستافد. والمستثمرين اللي مستثمرين رؤوس الأموال ما وصلهم والو، لأن كلشي متضرر. هذا غير اونتر بارونتيز. Deuxième question. Complétez le tableau des redressements et reclassements, annexe numéro 2, page numéro 6.